مرحبا بكم في هذه الدورة التكوينية الخاصة بتعلم تحليل البيانات بواسطة لغة البرمجة بايثون. سنحاول في هذا الفيديو تثبيت بايثون في آخر إصدار له. طبعا هو سهل، فقط نذهب إلى الموقع الخاص ببايثون ثم نضغط على تحميل. طبعا نجد آخر إصدار لبايثون ونقوم بتثبيته بشكل سهل. الآن بعد أن تحملنا البايثون وثبتناه على الحاسوب، سوف نذهب إلى تحميل الأناكوندا، برنامج أناكوندا من أجل استخدام جوبيتر نوت بوك. نذهب إلى الموقع ثم نختار products ثم نختار أناكوندا distribution ونضغط على تحميل. ونثبتها باتباع الخطوات التالية.